और पाक अफवाज की तरफ से ये एक फ़लस्तीनी बहन भाइयों के लिए एक गिफ्ट जा रहा है, एक प्यार जा रहा है, ताकि उनको पता चले कि पाकिस्तान उनके साथ बराबर के साथ उनके साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। और हम इस फोरम से, मीडिया के फोरम से अपने पापा आज़म से पुरज़ोर अपील करते हैं कि वो जंग बंदी के लिए अपना अहम किरदार अदा करें और दीगर तंजीमें इस जंग को रोकने के लिए अपना अहम किरदार अदा करें ताकि दुनिया में अमन पैदा हो। बहुत शुक्रिया। معالي الوزير الصديق والأخ جليل عباسي وزير الخارجية في باكستان الشقيقة، معالي الوزير وزير العدل الأخ خليل جورج، باسم الشعب الفلسطيني ونيابة عن سفارة دولة فلسطين ونيابة عن القدس ونيابة عن الشعب الفلسطيني كاملا في كافة الأنحاء المعمورة، نتقدم لكم بجزيل الشكر والاحترام والتقدير على هذا الموقف الأخوي الذي تقدمه باكستان. وهذا ليس جديدا على باكستان، هذا الموقف تقدمه دائما باكستان في كل الظروف التي يعيشها الشعب الفلسطيني، وخاصة في هذا الظرف الصعب الذي يعيشه الشعب الفلسطيني تحت الاحتلال، ويعيشه أهلنا في غزة تحت الإبادة الجماعية التي يقوم بها الاحتلال الإسرائيلي الإرهابي مدعوما بدول غربية وعلى رأسها أمريكا وبريطانيا. نقدم الشكر والاحترام والتقدير على هذه الشحنة الثانية من المساعدات الطبية وغيرها التي ستنقل إلى إخوتنا وشعبنا في غزة، متمنيا أن تصل بسلام، حيث الرفض الإسرائيلي دائما لإدخال المساعدات العينية والطبية، ونأمل أن تصل وقد توقف القتل. ندعو من هنا من باكستان إلى كافة دول العالم وكافة الشعوب الحرة بأن تضغط لوقف القتل اليومي الذي يتم في غزة. هذا القتل اليومي الذي يتم وكأنه وفعلا هو إبادة جماعية لأطفال وشعب فلسطين ونساء فلسطين. أكثر من 10,000 شهيد، أكثر من 27,000 جريح، معظمهم من الأطفال والنساء. أجدد شكري لباكستان الشقيقة رئيسا وحكومة وشعبا وجيشا وأحزابا على ما تقدمه من دعم سياسي ودعم معنوي ودعم بالمساعدات اليومية. الموقف السياسي الباكستاني داعم لفلسطين دائما في الأمم المتحدة، والتأكيد على حق فلسطين في إقامة الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشريف. هذا الموقف يقدر من الشعب الفلسطيني. هذه رسالة من باكستان إلى الشعب الفلسطيني والعالم أن الفلسطينيين ليسوا وحدهم، باكستان تتضامن وتدعمهم دائما. مع الوزير أكرر شكري لسعادتك ولمعاليك وللإخوان جميعا، والشكر لNDMA في مساهمتها الدائمة في هذا الموضوع. وكذلك لا ننسى أن نقدم الشكر لكافة الشعب الباكستاني الشقيق والإخوة في خدمة فاونديشن وللجميع. شكرا لكم، وهذا لن ينساه لكم الشعب الفلسطيني. نحن إخوة وسنستمر. شكرا لكم. नाज़रीन, गज़ा के लिए पाकिस्तान से